السلام عليكم خوتي خواتاتي عشاق اثاث ثقة، كما عودناكم دائما بالجديد. اليوم راني انا خويا سليم، ان شاء الله راح ن proposer لكم هذا الصالون ليون اللي معروف عليه عندنا. على كل حال خدمناه في الان خويا سليم. اكيد خويا حليم. خوتنا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، مرحبا بكم معنا وين من صفحتكم ومن قناتكم قناة الثقة. رانا متواجدين دائما وابدا بجوار مخبر تحليل الدم حي كركوبه القليعه ولاية تيبازا. رانا فاتحين 24 ساعة على 24 ساعة ورانا نستقبلوا مكالماتكم 24 ساعة على 24 ساعة. خويا حليم جبنا لهم اليوم le salon ليون ان، نخلي خونا حليم يتفضل في الشرح. تفضل خويا حليم. بارك الله فيك خويا سالم. خاوتنا تعرفوا باللي حنا في محل اثاث ثقة دائما المطا اللي نخدموها بال D 30 داخل بال bois rouge. هنا le cadrement تاع les pieds مخدوم كاع bois hêtre، حاجة من نوع رفيع. خاوتنا درنا له هنا une banquette صغيرة، زدنا له هنا فرماجه و trois places. هذيك خويا سليم نزيد نشرحها لكم. كيما راكم تشوفوا خوتنا، كيما قال لكم الاخ حليم، يعني ال matelas تاع le salon راهي في ال D 30، القماش راه في ال antitache، les accoudoirs هنا راهم كامل en bois hêtre خوتنا بال flammé، خدمة ما شاء الله. و toujours les pieds من تحت و l'encadrement من تحت راهو كامل en bois hêtre، يعني خدمة الله يبارك خويا حليم. الله يبارك فيك خويا سامي. نزيدوا هنا نوضحوا لكم هنا في القعدة في المخدة تاعو. خوتنا حنا المخدة هنايا نخدموها ب la ouate خوتنا، ما نخدموش بال éponge مرحي، حاجة من نوع رفيع. اي حاجة صالون تصرالو محل اثاث ثقة في خدمتك انت، اقعد في دارك وانا نجي نخدمك خونا. ولا واش قال خويا سليم؟ اكيد خويا حليم، même خوتنا même الخياطة تاع le salon يعني نفصل بطريقة يعني طريقه professionnelle، يعني طريقه محترفه. الناس اللي تخدم في هذا le salon ناس محترفه اتم معنى الكلمة، خدمة ما شاء الله خويا حليم. بارك الله فيك خويا سليم. خاوتنا وحنايا هذه الحاجة تعرفوها عندنا على كل حال. هذا السعر تاعو رانا دايرينو سليم ب 15 800، فيه النقل والتركيب حتى باب الدار. خاوتنا وزيد نعطيكم حاجة، دوكا رانا في ال confinement. على كل حال كاين الناس اللي ما يكفيهمش الوقت باش يلحقوا عندنا. حنا واش نقول لكم من هذا المنبر، انت اي ولاية وين كنت على 58 ولاية تقعد في دارك، حنا نجيبوه لك وخلص في دارك. ولا واش قال خويا سليم؟ اكيد خونا حليم. خوتنا باش تعرفوا رانا فاتحين لكم موقع رسمي خاص بمحل اثاث الثقة تحت تكتبوا عفوا www.meublesdeconfiance.dz تصفحوا خوتنا اي produit يعجبكم، و même temps رانا ندير لكم des remises في الموقع الرسمي تاع محل الثقة، ثم ما لكم غير تصفحوا تحجزوا ونوصل لكم حتى للدار خويا حليم. بارك الله فيك خويا. واش نقول لكم خاوتنا، خاوتي خواتاتي، كيما عودتكم انايا السعر تاعو انا دايرينو ب 15 800، فيه النقل على 58 ولاية. واش نقول لكم؟ نقول لكم دائما حنا نقولوا ان شاء الله كونوا خفاف عليكم. ومن هذا المنبر واش نقول لهم؟ نقول لكم بعد الكلام سلام سلام. السلام عليكم.